بسم الله الرحمن الرحيم وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ غدوت من أهلك تبوئ والله سميع عليم. إذ هم طائفتان منكم أن تفشلا والله وليهما ولقد بصرهم الله ببلد وأنتم أذلة ما شاء الله فاتقوا الله لعلكم تشكرون. إذ تقول للمؤمنين إنهم ظالمون.
يغفر